مزيك فن تبع الموجة. سبيشال جيست. اليوم في سبيشال جيست فرحان برشا باستقبال ان رابور فرنسي دوريجين تونيزيان، بتحديد ولد منزل بوزلفة، وراه كارير متاع اكثر من 20 سنة مباشرة من فرنسا. ضيفنا هو تونيزيانو. شحوالك تونيزيانو؟ Ça va frérot, comment tu vas? شحوالك؟ الامور باهية؟ لاباس؟ الحمد لله. خلينا نطمن على الصحة متاعك. شحوال الصحة؟ Bah ça va خويا كل شيء لاباس والله. là je suis content. خرجنا nouveau morceau كل شيء. les gens ils nous font des bons retours tu vois, donc ils kiffent. انا والله فرحان tu vois. الحمد لله. المورسو هذا تو نحكيو عليه شويه اخر اللي هو 00216. اما تونيزيانو اكثر من 20 سنه وانت تعمل في الموسيقى. وينك في تونس؟ برشا من التوانسه ما يعرفوكش، فما برشا منهم زاده يحبوا يزيدوا يتعرفوا عليك ويكتشفوك اكثر. لا خاطر عندي ياسر ما خرجت شيء tu vois. Ça veut dire que c'est pour ça tu vois, tu sais, entre temps moi tu sais avec Sniper, après moi j'ai sorti des albums solo et après entre temps بدل tu vois ولد producteur tu vois. Ça veut dire بعد كيفاش وفات Sniper وفات الزوز البومات solo نتاعي ولد producteur et en fait j'ai produit l'artiste Vald. تعرفوا Vald? Évidemment. Ouais. Et en fait bon tu vois j'ai produit Vald. Ça veut dire que pendant 5 ans ولا 5 ولا 6 سنين قاعد نخدم en tant que producteur خويا. Et puis là maintenant tu vois voilà vas-y la musique توحشت tu vois, ça me manque tu vois. باهي. الكارير هذه بدات وقت اللي كان عمرك 13 سنه غراس ا تون غران فرير هو اللي معناتها سمعك الموسيقى هذه لاول مره. تذكر هكا شنو سمعت لاول مره لو تيتر؟ اول تيتر سمعته؟ C'était Eric B et Rakim. Eric B et Rakim, c'était l'album après le titre, voilà, Nseto, tu vois. Mais je sais que c'était l'album d'Eric B et Rakim. Il y a longtemps, c'était dans la chambre à mon frère. Il avait sa chaîne ici, il avait des CD qui traînaient. وعنده سيديات كل شيء ونفكر tu vois. خذيت السي دي قاعد نسمع فيه tu vois. et c'était Eric B et Rakim كان تعرفوا. باهي. شنو هو الحاجه اللي شدتك في الموسيقى هذه؟ شنو هو الحاجه اللي جبدتك وقلت اي تيان جو في écrire mes premiers textes؟ en fait من الاول علاش الراب عجبني. ça veut dire que تنجم تدخل حاجات اللي في اي موسيقى ما تنجمش تدخلهم. معناتها في الراب تنجم تقول حسيل وتحكي برسمي تي فا اون بروندور، تحكي كان عندك مشاكل، تحكي عندك حتى كان على السوسيتي ولا البوليتيك ولا اللي تحب عليها. مي سا فو او موان شفت الريفونديكاسيون كي العبد يحكي وكيفاش واحد زواري ولا ما عنده شيء وحسيله ما عنده كان حاجه، عنده قلم وعنده ورقه ونجم يقول شي يحب. بيان سور سرجم في الغرب. وهذيك الحاجه المزيانه دايوغ من غاديك رينيك وقت اللي عمرك 16 سنه دخلت في ام جروب، رينيك زاده في الكوليكتيف كوميتي، رينيك زاده في الجروب ميتيك اللي حكيت عليه سنايبر في عام 97، ومن بعد اول البوم سولو لي كان في فيفري 2008 لو روغار دي جون. الباركور هذا تونيزيانو كي تقف النهار قدام المرايه ولا كي تقعد مع روحك غيلمون شو تقول؟ والله نغزل روحي كيف نقول والله بوغوس والله مش نورمال الراجل صح علي. عامل عنده 20 سنه باقي يغني وكل شيء، ماهوش ميت حسيله ما تعرف. لكن خاطر الغاب فيسا تطلع وفيسا بتهبط بيان سور. وحسيله كان عندك حاجات تحكي، كان عندك فان بالكدا، كان عندك العباد يحبوك والعباد كيفاش يحبوا يطلعوك الفوق. والله سي بون خويا، t'as besoin de rien d'autre. اكزاكتومون. لكن غيلمون شنو هي الحاجه اللي خليتك تكبش وتشد صحيح وما تقصش وتقول انا ان جور لوتر جو في بيرسي وباش نكمل في اللي انا فيه؟ Ouais, c'est comme ça en fait. C'est quoi, c'est un rêve. Tu vois, t'es petit, انت صغير كل شيء، انت في نفكر نشوف روحي عندي عليه 15 ans ولا 16 ans tu vois، في البيت وكل شيء قاعد نكتب وحتى حد ما يفهمني وانا قاعد وحدي نقول لا تو يجي نهار وتعرفوني. دايوغ هو في غنية غرافي دون لا روش معناتها نحكيو لهنا على الجروب سنايبر في 2003 قلتوا لي كيفاش معناتها نحبوا نخليو بصمة 18 سنة من بعد، شنو خلى الجروب هذا؟
Le groupe هذا tu vois العباد خلى كلاسيك tu vois ça veut dire regarde gravé dans la roche اليوم كي تمشي في اي سهريه في باريس والله يجي الوقت ويحطوا لي كلاسيك ويحطوا لك غافي دون لا روش يحطوا لك تري بورتري ويحطوا لك برول حسيلوا عندنا الفرحه نتاعي سا فيدير كو او موان الغناء زوما يقعدوا تو غافي دون لا روش سا فيدير سا في بريسك 20 سنه على خرج المورسو وباقي يدور وباقي العباد يحبوا عليه وباقي العباد يسمعوا جوا اي صح خويا كان واحد يعمل الراب ولا يعمل الموسيقى ما ثم خير هو راهو فما دي تيتر كيما جو بورت بلانت فما برول فما تري بورتري فما بلاد دايموند فما زيد لا فرانس ايتينيرير دون بوليميك دي تيتر اللي باش تبقى تذكرهم الناس كارني تونجاجي فيهم دي ميساج قويين برشا ما ساعات لي ميساج هذوما تسبوا لك في برشا مشاكل تونيزيانو Ouais, c'est vrai. حسيلو عملنا عندنا مخصوص اسمه لا فرانس حسيلو نحكيو على الحاكم نحكيو على الدنيا هنا في فرنسا كيفاش العرب كيفاش والمسلمين طايحين وناقصين وكل شيء وكيفاش القرى يكبروا عليهم وبعد عملنا غنية أخرى اسمها جوتور دو بيير اكزاكتومون عام 2003 ونيكولا ساركوزي وقت اللي كان وزير الداخليه شكا بيكم شكابين اخويا سافيدير خاطر جوتور دو بيير هذيك تاع الاغنيه على فلسطين فوالا هو قال فما دي تيكست انتيسيميت وزاد راسيست ايوه هاك فهمت وهنا في فرنسا اخويا كي تقول الكلمه ذي انتيسيميت ولا كذا وفات سافيدير العباد ديريكت يطلعوا الحكايه ولات في التلفزه ولات في الاخبار العباد يحكيوا وكل شيء حتى امي قاعده طلبتني قالت شنو ما تمشيش الحبس على غنايه قلت لا وبعد حسيل وعملنا كيفاش البروسي نقول لك الحق خويا 5 مرات مشينا عملنا بروسيدور مشينا قدام الجوج وكل شيء و5 مرات ربحنا والحكايه وين ما تعجبنيش معناتها وقتها لازم كيفاش يقطعونا ولا يقولوا راو كذا حسيب العباد الكل يحكيوا ديجا تيتر هذا il a été censuré زاد في بليزيور فيل في فرنسا معناتها بالطبيعه وكي ربحنا حتى حد ما يحكي حتى حد ما يحكي علينا اي نحكي وقت اللي يبدا فما مشاكل ما تنساش اللي انت وقتها تحكي على القضيه الفلسطينيه وسيتي اون كوز مهمه برشا خاصه احنا تويس العباد يحبوا المشاكل يحبوا الدم كي واحد لاباس عليه ولا واحد هكاك ينجح وكل شيء فك عليهم ماهمش يسونفيش خويا نحكيو على 00216 هذا عنوان الكولابوراسيون اللي تلاميتوا فيها لي رابور التوانس اللي يعيشوا في فرنسا الكابوت برولوكس يسكا صديق علاش بطل البروجي هذا تونيزيانو مش كنا نجموا نشوفوا سنوات التالي حاجه تشبه لهذا En fait خويا الغنية زي جات انا عندي ياسر بون تشوا عندي ياسر نحب نعمل مخصوص خاطر نعرف فما ياسر توانسه اللي يعملوا في الراب في فرنسا وقلت خلينا نعملوا كيفاش خلينا نعملوا مخصوص هكاك حسيلو يطلعنا تريف يحكيوا على التوانسه يحسي نكبروا رواحنا تريف نقولوا كيفاش راهو وبعد العباد خليهم يغدرونا وتو تراش يعملوا كيف بالكش تو ترى بالكش في شهرين ولا 3 اشهر تو ترى بالكش يجي 00212 ولا 00213 فما واحد في المغرب وواحد في يحسيلو مول الحكايه سافيدير لينيسياتيف خويا ça fait plaisir خاطر كلنا مع بعضنا كلنا خوات وكلنا نعملوا في الراب كلنا عندنا فرد كيف وحاسين نعملوا الغناء والعباد يسمعونا ويفرحوا يقولوا شوف انتوا انت كيفاش ما عندهم لا مشاكل وقاعدين يعملوا حاجات ينجحوا بالبدايه تونيزيانو لونيون هذه مزيانه شفناها لكن كنت نتمنى ولا كان ينجم يكون التيتر ازين برشا اذا كان ريت دافونتاج معناتها كلام بالتونسي دي بارتي كاريمون بالتونسي على خاطر فما كلمات هكا وبعض اسامي نتاع مدن كيما حمامات جربه بنزرت وكل تمنيت لو كان زاده تحكيوا على المشاكل نتاع تونس
Bah en fait, ça veut dire que nous, en fait, quand on a fait un morceau comme ça, à la base, التيماتيك ما قلناش باش نحكيو على المشاكل سبيسيال ولا كذا. التيماتيك جيست نقولوا رانا احنا توانسه، رانا احنا فرحانين، ورانا احنا كيفاش راسنا كومون دير اون لا تيت اوت، اون فيير ديت تونيزيان، وحاسيلو سي تو خويا. سا فيدير تو فوا، وكل حد يقول واه راهو الاخر جاي من زرزيس، الاخر جاي من منزل بوزلفه، وكل شيء وحاس لو بلوز امبورطون سي سا خويا. سا فيدير نحكيو على بلادنا، على اللي احنا فرحانين، اللي احنا توانسه، والعباد نكبروا رواحنا تغير. منزل بوزلفه حكيت عليها، الجذور والاصول من منزل بوزلفه. وقتاش باش ترجع نهار المنزل بوزلفه؟ شنو توحش في منزل بوزلفه؟ عندي ياسر عندي ياسر ما مشيتلاش، اون بليس مع الكوفيد وكل شيء، خاطر ان شاء الله لا سيتواسيون سانيتير خويا تولي كيفاش تولي لاباس. و اون بليس تكون ان شاء الله في الصيف باش نجي، تو ان شاء الله نجي في الصيف، وحسيلو نجي نطلع العباد. فوالا باش تجي، حتى كان نجم نجي في تونس نعمل كليب وكل شيء. باهي باش تجي، هذا اكسكلو احنا الموزايك اف ام، باش تجي التحويس. اما سمعت اللي فما امكانيه نتاع كونه التيتر هذا 00216 يصير له ان ريميكس مع دي رابور توانسه موجودين لهنا. اي هذيك الحكايه. سافا انا عملنا المقصو في فرنسا مع التوانسه نتاع فرنسا. عملنا المقصو، العباد تو في باريس، والعباد في فرنسا، العباد الكل يحكيوا على الغنايه. العباد فرحانين يقولوا شو كيفاش كلهم مع بعضهم، والله شيء كبير. وتو نحب نعمل ريميكس، نجي لتونس وكيفاش ونشوف مع الرابور نتاع تونس هذوك. اسكو عندك اسامي ديجا في مخك ولا ليه؟ Ouais, j'aimerais bien, voilà, j'aimerais bien. Ça veut dire qu'en fait, moi, tu te dis, j'aimerais beaucoup Sanfara, j'aimerais beaucoup GGA, j'aimerais beaucoup ALA, bon, Hassilo, tu vois. Et en fait, j'en ai d'autres encore qui rassent, tu vois. Mais je vais les appeler tous un par un, tu vois, bishouye, et puis Inch'Allah qu'ils disent OK. باهي، هذه كولابوراسيون يظهر لي باش تكون حاجه بنينه برشا، نستناوها افيك امباسيونس. باش نكمل معاك باسئله نتاع صراحه رابيدمون. on va enchaîner les questions tunisiano معاك. خلي تعطيني التوب 5 بالنسبه لك انت لاحسن لي رابور في تونس. نبداو بالمرتبه الخامسه. اوكي، التوب 5 خويا. بون تو بالتي لا باز خويا، بالتي جو تروف بالتي نحطوه في المرتبه الاولى دونك. بالتي. المرتبه الثانيه شكون؟ très bien. après je mets Clyde j'aime beaucoup, tu vois. المرتبه الثالثه شكون؟ je mettrai Sanfara خويا. سانفارا المرتبه الثالثه. المرتبه الرابعه après je mets GGA. والمرتبه الخامسه؟ et attends, la dernière fois voilà نسيت اسمه هذاك اللي في الحبس تو، كيفاش نسيت اسمه. و في الحبس سمارة. سمارة ربي يخلص وحله هذيك. شنو نقولوا؟ اذا كان تعطيني عدد ان شاء الله يا ربي، اذا كان تعطيني عدد من صفر به السنه نتاع الراب في تونس قداش؟ ما فهمتكش. ما فهمتكش، جي با كومبري لا كيسيون. اذا كان اون فان نوتي معناتها باش نعطيو النوت معناتها للسنه نتاع الراب في تونس من صفر ل 10 قداش تعطيه؟ La scène في تونس والله شيء كبير. Franchement je dis 9 sur 10 خويا. 10 sur 10. Et tu te dis ouais 10 sur 10 خويا même, parce que vraiment نفكر فما ايبوك il y avait des rappeurs mais كيفاش ils faisaient plus du rap نتاع الشتيح نتاع الشو نتاع كل شيء. وتو الراب في تونس ولا صحيح، ولا الكلام صحيح ولا شيء كبير. انا فرانشمون الراب التونسي مرات نسمعوا ولا مش نورمال خويا. تونيزيانو في اكتوبر فما دي رومور تقول اللي باش نكتشفوا البوم جديد اللي كنتي باش يكون عنوانه افي دو تومبيت، هكا ولا ليه؟ ان شاء الله. ولا الالبوم سي تو باس بيان ان شاء الله يخرج في الموا دكتور. الالبوم اسمه افي دو تومبيت. وحسيلو اني قاعد مازال قعدوا لي ضربات، وان شاء الله سي فيني. التومبيت ولا لوغاغان باش يكون اسمه تونيزيانو نتصور، مي فا سكوي شنو بالضبط؟ ouragan, voilà, parce qu'en fait, avec tempête, tu vois, c'est-à-dire il y a la tempête du désert, il y a la tempête, l'ouragan, il y a la tempête de neige, il y a, tu sais, en fait, il y a beaucoup de, il y a différents, tu sais, les éléments.
ça les arrivé, tu vois, le dernier, tu vois, ça veut dire un coup, ça veut dire il y a une tempête de sable, après il y a une tempête avec la mer, etc. Donc en fait, moi, c'est plus autour de tout ça, tu vois. Tunisiano, merci infiniment اللي كنت l'invité نتاعنا نستناك avec impatience باش تجينا لهنا الموزايك اف ام ان شاء الله البروجي الجديد نتاعك والريميكس 00216 نكتشفوا لهنا اون اكسكلو على موزايك اف ام نستناك راني كل مره باش نقعد نذكرك بالتليفون وباش نشوفوا وقتاش باش يجي بحذنا ميرسي انفينيمون تونيزيانو ان شاء الله نتقابلوا معك على قريب نخليكم تو سويت باي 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 بيزو ليلتك زينه